السلام عليكم شباب، اليوم راح نشرح أقوى وأحدث طريقة مضمونة لتهكير تطبيق نتبوم والحصول على عدد لا محدود من العملات والوقت في التطبيق مجانا وفي دقائق فقط. كل ما عليك إنه أنت تضغط على زر ال like والاشتراك في القناة وتتابع الفيديو كامل. يلا خلينا نبدأ الشرح. فإذا كنت لا تعرف ما هو تطبيق نتبوم، فهو تطبيق رائع جدا يمكنك من لعب جميع ألعاب البلاي ستيشن وجميع ألعاب الحاسوب على الجوال بشكل رائع جدا. إلا أن المشكل الذي يواجه العديد الشباب هو أن التطبيق مدفوع ويطلب منك شراء الذهب إذا أردت اللعب لوقت طويل أو إذا أردت لعب بعض الألعاب. ولكن لا تقلق، في هذا الفيديو أنا سوف أشرح لكم طريقة تهكير التطبيق والحصول على عدد لا محدود من الوقت في التطبيق وعلى عدد لا محدود من العملات بدون الحاجة إلى دفع أي شيء. والطريقة التي سوف أقوم بشرحها يا شباب بسيطة وسهلة جدا، وما راح تحتاج jailbreak أو root أو كمبيوتر أو أي شيء، يعني طريقة بسيطة جدا ويمكنك تطبيقها في أقل من 3 دقائق. والآن شباب خلونا نخلص الكلام ونبدأ الشرح. أول شي لازم إنه أنت تكون محمل التطبيق على الجهاز الخاص بك وفاتح حسابك عليه، وبعدها بندخل على هذا الموقع. أول شي شباب راح ندخل على هذا الموقع appsmego.com، فقط اضغط على الرابط بأول تعليق وراح يفتح معك. طبعا هذه هي واجهة الموقع شباب. أول شي بنقوم بكتابة نتبوم وسوف يظهر معنا التطبيق. نقوم بالضغط على تطبيق نتبوم، وهون شباب بنضغط على Inject Now، وهون شباب بننتظر شوي لحتى ما ينجح الموقع في الاتصال بالسيرفرات الخاصة بالتطبيق. وهون بتطلع لي رسالة بتقول إنه لازم نكمل عرضين علشان يتم إتمام العملية. بنضغط على العرضين ونقوم بإكمالهما. وطريقة إتمام العرضين جد سهلة وبسيطة شباب. كل ما عليك إنه أنت تقوم بكتابة رقم الهاتف الخاص بك، وبعدين ننتظر شوي راح يوصلنا كود على الهاتف الخاص بنا. بنقوم بكتابة الكود اللي وصلنا في الموقع، وطبعا العروض بتختلف في كل بلد شباب، لكن ضروري جدا انه انت تكمل العرضين، لانه اذا ما كملتهما ما راح تشتغل معك الطريقة. نقوم بإتمام العرض الثاني بنفس الطريقة. والآن بعد ما انتهينا من إتمام العرضين شباب، بننتظر من 2 إلى 3 دقائق ونقوم بفتح التطبيق. وكما تلاحظون شباب، ها قد صار لدينا عدد لا محدود من العملات، كما أنه أيضا صار يمكننا شراء العدد الذي نريده من الذهب ب$0. فلاحظوا معي مثلا شباب، مكتوب أن ثمن 5000 من الذهب هو $0، بينما في البداية كانت تقريبا $30، وهذا لأن التطبيق قد تم تهكيره. بهذا شباب سوف يمكنك اللعب الوقت الذي تريده بدون أي حدود ومجانا بدون الحاجة إلى دفع أي شيء. يعني الطريقة شباب مضمونة 100% وشغالة على جميع الأجهزة الأندرويد والآيفون. يعني شباب كل ما عليك إنه أنت تقوم باتباع جميع الخطوات، وإن شاء الله الطريقة راح تشتغل معاك 100% بدون أي مشاكل. بتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، لا تنسوا الضغط على زر ال like والاشتراك في القناة.